هاي ليك، قال لك تونس، قال لكم ما نسحقوكمش، قال لكم on n'a pas besoin d'Algériens تجونا لهنا لتونس، قال لكم يحوزوا فينا، ها. يحوزوا فينا، قالك ما سحقوكم. قال لكم ما نسحقوكمش تدخلوا لهنا، غلقوا علينا الطريق ورانا هنايا عندنا قريب 4 سوايع. شوف شوف كيف راهي الدعوة، شوف بالك جماعة واحد بالك قال لك 6 سوايع، حنا لحقنا على 4 سوايع، كاين الناس عندهم 6 سوايع هنايا، 6 heures. قال لكم ما كان لاه تجيو لهنايا، ما نسحقوكمش في تونس، قال لك c'est pas la peine تجيو. يا ودي اللي وجاي غير يريح في دارو. شوف الخاوة تسوفري هنا، الناس en famille مرضى، الاخر دراري يبكيو، وهنا غالقين علينا طريق وراهي مغلوقه ça fait 6 heures. وهاي ليك وراهي، هذه هي تونس. رانا هنا، اللي حب يجي vacances يعقبها هنايا، عقبها في الجبل فوق، مغلوقه طريق علينا. هذا ما كان.